الجالية المغربية قنبلة الموسم. ويلي جادر وعلي البات نشير لي كتاف عنط ديال السلهام. سطروا لي على هاد التاريخ، نهار 16 في شهر 11. مرحبا بكم جميعا. لبسوا لي التكاشط، ايوا يا الرجال لبسوا لي الكوستيماتكم واجيو. مرحبا بكم لحفل عائلي ضخم غيكون بمناسبة عيد المسيرة، ولأول مرة بحفل عائلي غيكون معنا الفنان بدر وابي بإيطاليا، وكذلك غيكون واحد البلاطو غني بعدة فنانين مرموقين. غتكون واحد وجبة غداء يا سلام مغربية على حقها وطريقها، وبلا ما نقول لكم المشروبات والحلويات المغربية لكل من توحش هاد الأجواء المغربية، ولكل من كيحس بالوطنية تجاه بلادو ضروري يجي يحتفل مع وليدات بلادو بمناسبة عيد المسيرة. خصنا نكونوا متحدين في هذا الحفل الوطني اللي دايرينو حنا كجالية مغربية، واللي السهر السي نور الدين على الإحياء ديالو، وهذا هو الرقم ديال المنظم، سارعوا للاتصال. وكذلك غيكون واحد المعرض اللي كل ما هو مغربي من منتوجات مغربية، لكل بنت بغات تعرف بشي مشروع ديالها أو شاب حتى للمشاركة في هذا المعرض. ما عليكم إلا التواصل مع السي نور الدين، وهادشي غيكون بمدينة تريفيزو. الناس ديال فينيزيا والنواحي والناس فين ما كنتو خصكم تجيو، مرحبا بكم جميعا. وحتى اللي بغى يبات راه غيكون هادشي في فندق راقي، وكذلك المنظم غيوفر لكم حتى المبيت بواحد الثمن جد مناسب بالنسبة للناس اللي غيجيو من بعيد. ايوا نتلاقاو تما مع الفنان الامازيغي ديالنا بدر، وان شاء الله تكون ليلة ناشطة زاهيه. وكذلك غيكون تكريم لشخصيات وازنه بالسياسة والفن والاقتصاد، وهادشي كله ان شاء الله باش نرفعوا الراية المغربية حنا كجاليه مغربية. وميعادنا تما ان شاء الله، وحتى انا غنكون حاضره ناظره معكم.